الله جل وعلا أنزل على عباده لباس، قال قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، فعيوب الجسد يسترها اللباس أيا كان. عيوب الآخرة، فضائح الآخرة لا يسترها إلا التقوى، ولهذا قال الله جل وعلا ولباس التقوى ذلك خير. فمن لبس التقوى في دنياه ستر يوم القيامة. ومن أسباب الستر يوم القيامة أن لا تفضح مسلما ولا تفرح أبدا بأن يفضح مسلم، ولا تسعى بخطوة ولا بكلمة ولا بيدك ولا ببلوتوث تنشره ولا بأي شيء في فضيحة أحد وقع في معصية، فإن باب التوبة مفتوح، لا تدري لعل الله يتوب عليك فيبقى عليك إثم نشر فضيحته. كلما استطعت أن تستر على مسلم استر. فلو جاءك في جوالك شيء لا طاقة لك به يصور فلانا أو زيدا أو عمرا، أول عمل اسأل الله العافية ثم امسحه ولا تبالي، فإن من أعظم ما يدخره المسلم عند ربه الستر على المسلمين أيا كانت أحواله، ويبقى يستر غيره ولا يحاول أن يفضحهم مع وجل في القلب نحو ربه تبارك وتعالى، لأن يوم القيامة سماه الله جل وعلا يوم التغابن، يغبن الناس بعضهم بعضا على ما يرون، والعاقل من استعد للقاء الله جل وعلا في هذا اليوم بصلواته وبر والديه وبعمله الصالح وبالستر على المسلمين، بالستر على المسلمين.